السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ كل شيء مزيان؟ كنتمنى لكم يا ربي الله يحفظكم والله يعطيكم حتى يغنيكم والله يفرحكم والله يعطيكم كل ما تمناو يا ربي. انا بغيت لكم حجه وبغيت لكم الصحة، بغيت لكم اليوم راه الجمعة، بغيت اللي قرا ينجح واللي خدم يربح، وكل واحد الله يعطيه على قد نيته يا سيدي يا ربي. والمهم نهار جديد وفيديو جديد. مي زهره ضايعة كتقلب، ما عرفتش علاش كتقلب، ابقاو معايا. الدوار ديال امي زهره راه هو هذاك، شوه راه الدوار ديال امي زهره. وشوفوا تبارك الله النبتة باش كنحيدوا ال sciatique هي هذه. ها انتم اللي ما كيعرفش النبتة اللي كنحيدوا بها ال sciatique اخوتي هي هذه. شوفوا من ريوت، شوفوا من ريوت الشوا والدواء اللي كتقول لكم امي زهره راه مزيانه la sinusite، مزيانه للشقيقه، مزيانه اللي كيكون ضارو حلقو. ها انتم من ريوت، ها وراه هنا فين ساكنة امي زهره. شوف شو هذا هو الدويوير ديال امي زهره، وهنا فين تسكن امي زهره. والشتيوه مشات، الشتيوه مشات، الشتيوه مشات. انتم راه هي كتقلب. شوف انا غادا عندها، ما عرفتش علاش كتقلب. بقاو معايا. اش بارك تشمشمي تما ومولات النية، ومولات النية اللي جاي يديها مسقيه. سلمي على وليداتك. السلام عليكم وليداتي بنياتي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ ايوا مهمتكم زهره جات وجابتكم للخيورات. هذه هي الطبيعة اللي كنت كنصور فيها ونفرشها الحصيرة وحاطه الوصفات قدامي. يا ربي ما تحافيناش. امين. دوزي. يا ربي ما تحافيناش. امين. يا ربي دوز شي بشي. امين. يا ربي دوز الزين مع دوز العاصي مع الزين. امين. ودوز الطيع مع العاصي. امين. يا ربي ما دوزنا من فضلك بالرحمة. يا ربي دوزنا بالرحمة. امين. يا ربي دوزنا بالرحمة ديالك. امين. يا ربي تسمح لينا وتقبل لي. امين. تقبل لينا امين. وتسمح لينا فيما درنا لا غلطنا بفهمنا. امين. يا ربي رحنا ما دايرين حتى شي حاجة خايبة. الحمد لله. يا ربي رحنا دايرين باش نلقاو. امين. يا ربي دوزنا بلا حساب بلا عقاب. امين. حنا وجميع المسلمين. امين. يا ربي كل من دير شي حاجة سمح لي وغفر لي. امين. باش خلي ربي يرحمنا. وشوف هاد الشيء كي كان خضر وكرم باقي حتى حاجة ما كاينه. الحمد لله. سبحان الله راه هذه هي الريانه. شوفي ريحتهم الزينات. شوفي السكومه حتى هي، هضري ليهم على السكومه. ها هي هاد السكومه كنا كناخذوا ليها الوليدات. اش كنتو كديروا بيهم؟ ها هي السكومه. كنا كنطيبوهم بحال الخبيزه. ها انتم هذه كانوا الوليدات ديال السكومه. ها هي عاوتاني. شو هذه السكومه وكنا ناخذوا ليها الوليدات ونقولوا ليها شافي لينا العظومه. ها انتم شو سمعتوني؟ اي السكومه كنا كتولد واحد الوليدات حدا الجدر وكنا كنديهم ونطيبوهم بحال البقوله. ودابا راه حيت باقا ما ولدتش، ملي تكون الشتا دابا كيكونوا الوليدات مجيين من التحت وكنديهم وكنديروا لهم بحال البقوله. واليوم وليداتي راني نجيبكم للوصفه كنقلب عليها اللي فاعله كارثة. يلا زيدوا بقاو معانا. ما خايباش بحال الله اللي نويتها في قلبي ونقول يا ربي ما تحشمنيش كنلقاها قدامي. يلا بقاو معانا. هانتوما هي غادا وانا متابعين. هذه هي السطح ديال امي زهره. الناس الا دخلوا الفيديوهات القدام، الفيديوهات ديالنا القدام اخوتي، هذا هو السطح اللي كنا كنصوروا فيه، كنديروا فيه الوصفة ديال هذا البرص، كنا اي حاجة. هذه هي السطيحه ديال امي زهره. الا دخلتوا غتشوفوا واحد الفيديو امي زهره تما. ها تشوفوا الدجيجات ديال امي زهره، كاين الدجاج وكاين الحمام تما. غتلقاو واحد الفيديو ديال وريوره، جات عندنا واحد المتبعة ودرنا ليها وريوره في رجليها. امي زهره كانت طالعه في هاد السطيحه. وهذه هي دار امي زهره. هذا هو السطيح ديال امي زهره المتواضع هو هذا. ها انتم امي زهره راه عندها النواره، شوف صاحبوها ساهله. شوف هذا راه على السطح ديال امي زهره. ها انتم شوف ها امي زهره فين بركات. امي زهره خوتي كانت باغا تعطيكم النهاية هنا، كانت هنا باغا تقول لكم هذيك النبتة لاش كتصلح، ولكن دابا اش غنديروا؟ غنمشيو للحانوت ولا الفيديو اللي صورت انا في الخلا كتشرح لكم على تيغش مسحته. خاصنا نمشيو نرجعوا ليه تما نعطيهم النهاية. زهره قولي لي الذكريات. وليداتي وبنياتي، هذه هي الطبيله اللي حطيت عليها شحال من وصفه ووصفه، وحطيت عليها الوصفة ديال الكبار اللي قلت لكم راه ديال الناس الكبار، وهذاك الكبار راه مزيان كينقي الوالدة كي كلشي. وين اللي عنده السكر ما ياكلوش بزاف، شوية هو راه سخون كيطلع السكر، وين كينقي الوالدة مزيان الاعصاب مزيان لاي حاجة. وهذه هي السطيحه اللي كنت نبرك ونصاوب فيها النبتة ديال الوصفة ديال القرقاع، كنت نشعل الفاخر ونحرق القرقاع، وجاو عندي الناس درت لهم مريوت. واليوم هذيك الطبلة شحال كان عليها من واحد، درت لهم وريوره. وهاد الوصفة شحال تشافى عليها من واحد، والحباب اللي كانوا يجيو عندي انا كنسلم عليهم وكنعطيهم التحية. اللي جاو عندي من مراكش، جاو عندي من جديدة، جاو عندي من فاس. كنحب بنتي اللي جابت عندي راجلها قاوري وجابت عندي وليداتها، الله يعطيهم النصر والجلسه في القصر. واليوم وليداتي هذه هي دويرتي، ويلا بقاو معايا. بعد ما خرجنا من دار امي زهره راه الدوار راهو. ايوا دابا راه جات امي زهره توريكم كيفاش كتنتف هي سميتها، كتنتف الجدر اللي كيداوي الصدر. هذا هو العلوان. هذه هي النبتة، خليتها للحانوت. هذه هي النبتة اللي كنقول لكم كداوي وتشافي. ها انت هذه راه جدر كداوي وتجيب القناوي. ها انتم اخوتي، ها هي شوفوا تبارك الله، شفتوها شفتوها باش تعرفوا امي زهره. لا راه غنقول سميتها باش تعرفوا امي زهره، تعرفونا رحنا عروبيه ونبركوا في التراب. انت وليداتي راه هي تيغش اللي كنت كنهضر لكم عليها. ويني بلاتي بعد نمشي للحانوت غنقول لكم الحقيقة في الدقيقة. انتم اخوتي بقاو معانا. انتم امي زهره هي كتنتف فيها، انتم هي نتفاتها، وغنتفوا من هنا غنتفوا الجدر ان شاء الله، باش ملي تشرح لكم امي زهره تشرح لكم مزيان. راه دويوير امي زهره راه شفتوا حنا راه في العروبية. اش غنقولوا ليهم؟ هذه هي مريوت اللي عنده الشقيقة ليه الطرف النيل. هاي اش غنقولوا ليهم؟ غنقولوا ليهم بقاو معانا. يلا زهره اش هذاك الورد؟ هاد الورد هو اللي يداوي كل من واقفة فوق الارض. هاد الورد كيداوي كل من هو مخلوق فوق الارض. هذه هي الوصفة اللي كنحيد بها بوزلوم. وشوفوا تبارك الله هذه حيت ما بقيتش نجيب الناس هنا كون راه نتفناها، هي مكتابه لينا باش غتبان ليكم نتوما ورده فتحه. ما كتقولي ليهم بوزلوم، قولي لهم السياتيك. ما نعرف نقول قولي ليهم سياسي هكاك. يا شتي ضحكوا عليك يقول لك ما تعرفش سيباه، النساء، شوفوا. يا بوزلوم قولي لهم هاي وعندنا عرق النساء. هانتو ها هي تاني شتيها، هذه راه غتولي قد هادي. هاي وهذه ان شاء الله غنخليها تطيح الزريعه وباش تنوض ليا العام الجاي الا صبت الشتا لا بقى العمر. ان شاء الله. مشينا الله يرحمنا ويرحم جميع المسلمين. امين يا ربي امين. يلا بقاو معايا. الدوار ديال امي زهره شتو. ايوا حنا غاديين اخوتي. جيتي لحوينيته. جيت لحوينيته. ساريتي. مشينا شفنا الذكريات ديال دارك. ايوا كنا رجال البلاد وتفكرنا ايوا ايام. الحمد لله الحمد لله. مشينا ودينا معنا المتبعين الجداد. وريناهم السطح. ان شاء الله مرة اخرى نوريكم الدويره ديال امي زهره. نفاقروا فيها الكسكسو ونتغداو شوية بشوية علينا علينا الحمد لله. معاكم كلشي. حنايا فين ما مشينا نديكم معانا. ديتكم الذكريات ديال 2023. ايوا الحمد لله. اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. المهم هذه هي العشبه، راني ما جبتش اللبن، كون عقلتي لي نجيب لهم اللبن. شوفي كنا جنامه جنامه. ايوا راه الموتور بداو يحفاو لي دوك البولونات. مشات لي مشاو لي الفيزيبلات. خسر لي ال batterie. خوتي حنا كنشاركوا معاكم كلشي، ما كنتصنعوا عليكم، ما كنقولوا لكم حتى حاجة اللي تخسر خاطركم. دابا هاد الوصفة حنا كنعطيو وصفه اخرى، ولكن امي زهره غتعطيكم هاد الوصفة حتى هي طبيعية. يلا دوي لي ها نتوما ها الوصفة اللي كنعطيو. عندنا جوج وصفات، عندنا هادي ديال السلة ديال العودة، ولكن هادي ديال بكري يا زمان، هادي ديال الارض. ها هي هذه ديال سيدي ربي، هذه هي تيغش اللي كنقول لكم ديروها مع اللبن. انا مشيت جبت لكم الشجرة ديالها باش اللي بغى يمشي ليها يحفرها. تيغش كتنوضها في الخلا باش يشوف النبتة. هاك انا جبت لكم النبتة ديالها باش تعرفوها انت ملي كدير الزريعه. هاي بحال القريبات. هذه هي تيغش. والله ما كتعرف انا على تقليدي. ها انت هذا هو الجدر ديالها. هذا هو الجدر اللي تخدموا به. هذا هو الجدر اللي تجيبوه كارم وتدقوه وتشطوه وديروه مع كاس ديال اللبن. عاشق في هذا الكاس عامر اللبن 3 الكيسان مع الصباح. ما يشريوش، يكون ديال البهيم. هاي اللي عندو التوكال يمشي للبلاد ويجيب اللبن ويروبوه على يدو ويمخدوه ويخليه يتيح معاهم ويشرب 3 الكيسان ويدير فيهم هاد التيغش. وراه مازال هاد التيغش غنمشي نتف الجدر ديالها وغنجيبو وغندقو وغنطبخو وغنبدا نصبن بيه وتشوفوا الصابون اللي فيه. هاد التيغش كنا كنصبنو بيه الصوف وكنصبنو بيه اللعابن. علاش كتصبن الدات؟ ملي كتشرب تيغش مدقوقه وتشربها مع اللبن، ملي تبدا تخدم المعدة ويخدموا المصارن كدير الصابون. علاش كنقول لكم ديروا تيغش واللبن؟ سيروا عند العطار، تيغش راه موجودة، وين العطار اللي تكونوا تثقوا فيه. واللي ما داوي الجدر. وهاد المرة غندير لكم الجدر اللي كيداوي الصدر. على هاد الكلمة سمعوا يا وهاديك اختي العجباني، هاديك اختي، اختي العجباني، هاديك اختي، يا حاطه الوصفات ومسنياني، هاديك اختي. قولي بالوصفات صادماني، قولي ملي تقول الوصفة كتصدمني انا كاع ما كنت عارفاها. اختكم راه باحه. الحمد لله. والله الا راني باحه دار اللي الحمد لله. الحمد لله مع وليداتي وبنياتي. هذه هي الوصفة اللي متبعنا خارج المغرب وداخل المغرب. الله ينصركم امين، والله يحفظكم امين. والله الا حنا هاد العشبه اللي ضربنا عليها الطري باش نجيبها، ومن امتى وانا باغا نحطها نتفها بحال هكا ونقول لها عاودي باش نشاركها مع وليداتي. انتو السهولة ديالها كي دايرة. كنتمناكم هاد الفيديو ما تبخلوهش عليه، بارطاجيوه وديروا ليه like باش نتوما ديو الاجر. هادي ما تخسروا عليها حتى حاجة اللي بغاها. انا مازال والله الا هاد الجدر حنا درناها بيدينا. ها الجدر ديالها كي داير، وهادي راه الشجرة ديالها اللي كتكرم وكطيح هاد الزريريعه، والعام الجاي تصب الشتا ان شاء الله ثاني تنوض. هاي ايوا هذه هي الوصفة ديالنا. هذه هي الوصفة اللي مشينا ليها، شاد البلدان وشقينا عليها الطرقان وجناها، وماشي خسارة في وجه وليداتي وبنياتي. وهذه هي الوصفة اللي غنقولوا لكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.